على الساحل الأطلسي المغربي، حيث يلتقي البحر بالتاريخ وتقف القلاع شاهدة على قرون من العز والمجد. تقع الصويرة القديمة، جوهرة هادئة بين أسفي شمالا والصويرة جنوبا. شاطئ ليس كغيره من الشواطئ، بل ملتقى لموجات المحيط الأطلسي وذاكرة الأندلس، وحكاية لميناء عريق وحصن قاوم الزمن. من السماء تبدو الصويرة القديمة كقطعة ضوء على صفحة المحيط، ومن الأرض هي لحظة تأمل في عبقرية المكان والإنسان. تقع الصويرة القديمة على بعد حوالي 130 كيلومترا شمال مدينة الصويرة و70 كيلومترا جنوب مدينة أسفي، وتتبع إداريا لإقليم الصويرة، وتطل على المحيط الأطلسي بساحل رملي واسع ومياه عميقة ونقية. يمتاز الشاطئ برماله الناعمة ومياهه المتجددة، ويعد وجهة مفضلة لعشاق السباحة الهادئة، صيد السمك التقليدي والهاوي، الاستجمام العائلي البعيد عن الصخب. تاريخ الصويرة القديمة أقدم مما يظن، فقد كانت منذ العصور الوسطى ميناء تجاريا معروفا استخدمه البرتغاليون كقاعدة بحرية خلال توسعهم الاستعماري، وبنوا فيها حصنا عسكريا ما تزال بقاياه حاضرة إلى اليوم. ويعتقد أن الموقع كان يستخدم قبل ذلك من طرف الملاحين الفينيقيين والرومان كنقطة توقف استراتيجية بين موانئ الجنوب والشمال. ويؤكد المؤرخون أن هذا الساحل شكل عبر القرون صلة وصل تجارية بين المدن المغربية الساحلية وموانئ أوروبا الغربية. الميناء الصغير، قلب نابض بالحياة التقليدية رغم صغر حجمه، يظل ميناء الصويرة القديمة مركز نشاط مهم للصيد التقليدي، حيث ترسو القوارب الخشبية الزرقاء وتفرغ الأسماك الطازجة على أرصفة الميناء يوميا. ويشكل هذا الميناء نقطة جذب لعشاق التصوير ولمحبي أجواء الأصالة البحرية، وتناول السمك المشوي في مطاعم صغيرة تطل على البحر مباشرة. إضافة إلى جماله الطبيعي، تحيط بالصويرة القديمة مناظر طبيعية خلابة، تلال مكسوة بالأعشاب، نصبات مائية صغيرة، مواقع أثرية مهجورة، وقرى أمازيغية بسيطة. المنطقة مثالية لهواة المشي على الشاطئ لمسافات طويلة، التخييم، التصوير، وركوب الخيل على الرمال عند الغروب. تقع الصويرة القديمة في نقطة متوسطة بين مدينتين غنيتين بالثقافة والتاريخ. من الصويرة ترث الأجواء الفنية والموسيقى الكناوية والتسامح التاريخي، ومن أسفي تستمد عبق السيراميك والأسوار البرتغالية والبحر المتلاطم. وهذا ما يمنح الزائر تجربة غنية بين الطبيعة الساحرة والبعد الحضاري العميق. الصويرة القديمة ليست مجرد شاطئ، إنها شرفة مفتوحة على المحيط، ومرآة تعكس سكون الطبيعة، وذاكرة تعبر الزمن بلا ضجيج. من السماء هي لوحة مرسومة بألوان الأزرق والرمل والتاريخ، ومن الأرض هي قصة قرية لا تزال تتنفس بحرا وهواء وهوية. إن زرت الشاطئ مرة ستشعر أنك تركت هناك جزءا من روحك. مرحبا بك في الصويرة القديمة، الهادئة، الجميلة، العتيقة. نأمل أن تكونوا قد استمتعتم بهذه الرحلة. لا تنسوا الإعجاب، التعليق والمشاركة لدعم عملنا. شكرا على المشاهدة. أترككم الآن لتستمتعوا بمشاهدة بقية الفيديو. إلى اللقاء في الفيديو القادم، ومع السلامة.
you.